अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा ये दम दफन शुदा जादू को निकाल कर जलाने और उसके असर को ज़ाया करने के हवाले से है। जादू चाहे घर में दफन है, चाहे कब्रिस्तान में दफन है, या किसी जगह पर आपके जादू को रख दिया गया है, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के कलाम की बरकत से हर किस्म का जादू या तो वो जल जाएगा या उसका असर हमेशा के लिए ज़ाया हो जाएगा। बस आप सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि दम को मुकम्मल सुने, बीच में न छोड़ें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। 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 वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। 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 वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। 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 वक़दिमना इला मा आमिलू मिन अमलिन फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। फजअलनाहु हबाअम मंसूरा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलम्मा जाअ अस्सहरतु क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून। फलम्मा जाअ अस्सहरतु क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून। फलम्मा जाअ अस्सहरतु क़ाल लहुम मूसा अल्क़ू मा अंतुम मुल्क़ून। फलम्मा जाअ अस्सहरतु क़ाल लहुम मूसा
ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين بل نقذف بالحق على الباطل بل نقذف بالحق على الباطل بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق بل نقذف بالحق على
अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फयदमगहु फैज़ा हुवा ज़ाहिक वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल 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 इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा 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 व ज़हक़ल बातिल इन्नल
الباطل كان سهوقا ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبري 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 ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور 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 وأن الله يبعث من في القبور
وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وأن الله يبعث من في القبور وما أنت بمسمع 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 من في القبور يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور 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 من أصحاب القبور من أصحاب القبور كما يئس الكفار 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 من أصحاب القبور كما
يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكفار من أصحاب القبور ثم أماته فأقبره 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 إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت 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 أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور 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 حتى زرتم المقابر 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 بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.